عندنا هذا راه هذا في 6 المخلوق ملايين. هذا اللي هذه الهلبه الرومانية. هذا راه في 6. المخلوق اللي عنده الخلع، اللي عنده خباط، اللي عنده رهبة، اللي عنده توسويس، اضطرابات اللي عنده. هذا في 6. هذا جدي بال garantie، هذا من العشوب تاع الميلي، هذا الخاص والعام. نعم، شفتوا هذا تاع القوة البدنية، الراجل اللي قطع. هذا 512 هم وراه. 14 قبل. هذا 12 زاد الزوج سيد 14. هذا مشروب الفيجن، هذا خارج من العادة. وعندي هذا اللي بذكر، هذا المخلوق اللي عنده برد ولا روماتيزم. وهذا مقاطعة 13. فيه دمعة بابا جلالة تربلك الماء في العين ولا القرعة. تربح جرة زين. دي بال garantie يا رجل، هذه ما بتقولها لي دورة ما تهدرش طول، surtout المخلوق هذاك اللي عنده القطرة تاع البول. وهذا عطاوه 65. هاني نقول لك. 65 على بعضها. هذه خلط مليح، هذه منين جرح تشرب خلطها. ايه، خلط مليح نص ساعة. سمعت نون. نص ساعة بالاكثر هذه. ايوه، هذا راه في 64 تكون على بعضها في 3. تخرج بزاف في الليل، البول مع طلق على الصلاة على الحياة. هذا 64 قلنا. ال vision خارج من العادة، surtout القوة البدنية، نعطيك عليه ال garantie. شرب هذا بالسوق، ما تقول لي لا قدوة لا السوق. زاد قاليون. للطاقة والقوة والنشاط والقوة البدنية. هذا نعطيك 66 عليه و50. ال garantie. الخلعة هي ورا الحاج الحلبة الرومانية. 66 و50. خلعة، خباط، رهبات، وسويس، والخلعة دي الحاج. السوق اليوم عامر، الله يبارك. الخلعة ركبوا عليها بالنار. est-ce que طاح ولا ذاك، انتم عطونا رايكم في التعليقات. est-ce que طاح السوق بعد الاستيراد ولا مازال؟ طلع قرب على الفم تاع لما عندك قلت عليك الخلعة. وهذا راه في 57 20000، هذا 57 20000، هذا بعد كور. رانا نخدموا فيها بصرف ونعطيك garantie، منين تشوفني كنبرك. سير سير، روح روح من هنا. هاي ورا الحاج الخلعة والخباط دي ورحب شريتها فايت انا والنيلي، ما كاش اللي ما يعرفنيش. حلبة الرومانية نعطيك حتى وما تشريهاش من عندي، وين تلقاها شريها. surtout اللي عنده الخلعة، الله يفتح عليك. 45. surtout اللي عنده الخلعة المتمركزه في المعدة، كاين مخلوق اللي عنده القلق، اللي عنده التوتر، اللي عنده الاضطرابات النفسية. هذا 43 ونص. وهذا في 67. الطاقة والقوه والنشاط والقوه البدنية، دي بال garantie. هذا هو تاع القوة بالخلعه، اللي عنده خباط، اللي عنده رهبة، اللي عنده تشويش، اضطرابات. 49 ونص. الاولاد اللي يقولوا عندنا عشاب خاصين ليهم، هذا هو تاع الاولاد اللي يقولوا تبوا الليل. وهذا لا راه في ارادي. 6 ملايين. سلام صحيح، نعم. هذا خلعه هي ورا الحلبة 11 الرومانية. مليون. هذه تشرب بوشون الصباح، بوشون في الليل. وهذا راه خلعه 6 ملايين. خباط، رهبات، وسويس، رفه. هذا تعقل. 6. تدي بال garantie. الله خويا. يبارك ها. هذا 6 قلنا لك اليوم. هذه شوف شوف اعراض الخلعة، الخلعة كاين اللي خدمته يبطلها. اوراك اوراك. هذيك تاع القوة، الخلعة كاين اللي مخلوق اللي راه يقول لك نخدم ندير نعمل نضربوا فيها كذا، ساندويتش ربما اليوم. يدير رباي باش ينوض يخدم. هذا وراه قال لك. هذا وين؟ هذا تبعه. هذيك اعراض الخلعة، هذيك دي ورحم ابويا تاع القوة دي 50 كيما مول. يا جماعة ريحه الشوارع دايرة حالها. تربوا شون هنا، ما تقول لي لا قدوة ولا تقول زينا البرهان، هذه وهاي وراها ودي ورحم خويا. سامي. نعم. هذا قال لك راه في 7 ملايين. هذا السبعة. هيا خاوتي شرفونا بالاشتراك في القناة.